هيدي السنة نحن رح نربح بال competition. اخ اخ اخ. صدقيني نحن رح نربح بال competition، صدقيني. اصلا هذيك السنة ال band كانوا بالمرة وسايط، كل الدنيا وسايط، الدنيا كلها وسايط، كلها وسايط. يلا بتعرفي انا حضرت غنية بال French وعلى الدربكه. سمعني اياها يلا. Quand il me prend dans ses bras, il me parle. برأيي بتتمرن عليها أكثر. طريني شوي، استني شوي. Quand il me prend dans ses bras. لا okay رح اتدرب عليها اكثر، اتدرب عليها اكثر. okay okay خلص. طيب في انا سمعك غنيتي لل competition؟ حضرتي غنية. إيه، اكيد حضرت. خليني اقول لك كيف. جمعت X و Y divisé par deux اعطينا un demi هون. بايخ انت. ما عم نكت. عن جد حطيتي ال X وال Y؟ ايه ليك ليك خليني اسمعك. قد ايه قوي، قد ايه قوي، كثير قوي. خليني اسمعك. يلا سمعيني. ييه عفا، ما خبرتك مع مين لما حطتنا؟ مع مين؟ مع مين؟ مع مين؟ يلا حنان. ايه حنان البشعة اللي كثير. قصدك حنان الحلوة اللي معنا بالصف؟ البشعة ولا حلوة. رح نربح اكيد رح نربح. لا لا حنان كثير بشعة. حنان رح تكون معنا بالصف. بتعرفي بس جمالها كل اللجنة رح تصوت لنا، كل اللجنة رح تصوت لنا. اعتقد بجمال. انا احلى منها لحنان بكثير. ما خصك. يلا سمعيني سمعيني اغنيتك، يلا سمعيني اغنيتك. Used to be a baby, used to be a lady, thought you were the perfect lover. All the hum يا بس هيك. All the harmony went falling out of key. Now you gotta find another. كثير منيح كثير منيح، كملي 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 كملي، كثير منيح عم اسمعك. Now you're talking crazy, tell them that you made me like a. أنيس. Hi. كيف طلع فيها؟ Hi حنان. يا زلمة انتوا صرتوا عم تغنوا؟ يلا شو نحن، شو نحن بس شاطرين بال math؟ لا بنغني ونحن السنة الماضية كنا بال competition وال ما تحكي. ليه ما احكي؟ ريحة تمي مش مليحة؟ شرفك ما تحكي معها، ما تحكي معها. خلص كده. انت ما تقولي انه الغنية كنت عم تتدربي عليها لل competition تبعنا؟ Sorry حبيبي، على القليلة انا تمرنت، انت اكيد ما تمرنت. والله؟ لا لا تمرنت حنان، تتمرن حنان شاطرة انا اعرفها. لك ما تدافع عنا، صرنا 10 سنين رفقة مع بعض، هلا فجأة بصير بدك تدافع عن حنان. لك اسمعوني، حضرت غنية بس للاسف معكم يعني. ورد على ورد الله قالوا مدى جرى، قلت انا لامي ما قلبي مجروح. الله كيا كيا قولوا لكواني اللي مشى وخلاني لاش باله هاني، دمعة على دمعة قولوا لحبيبي اللي مشى بلا رجعة، هذه هي الدنيا. خلص خلص اسكتي اسكتي اسكتي، مش ضابط ابدا، يعني ما بتعرفي كثير ضابط على فكرة. انا كثير انا اكثر منك بعرف غني، انت ما بتعرفي تغني. استاذه اصلا ما بعرف ليه حطيتني معكم. يا الله ما بدي احكي. شو بيقرف عن جد بيقرف، ما تحكينا انت ريحه تمك كثير بشعة. طب حنان اسمعي، ما بدي بقى. يلا اسمعوا اسمعوا، انا ما بحياتي ما خسرت ب competition، هلا بدي اخسر فيها، مش معقول، مش مقبول. اسكتي اذا بتعملي معروف. مزعلة. Comme si Je n'existais pas. Elle est passée à côté de moi. Sans un regard, reine de Saba. J'ai dit Aïcha, prends tout est pour toi. Voici les perles, les bijoux. Aussi l'or autour de ton cou. Les fruits bien mûrs au goût de miel. Ma vie, Aïcha, si tu m'aimes, j'irai où ton souffle nous mène. Dans les pays d'ivoire et d'ébène, j'effacerai tes larmes, tes peines. Rien n'est trop beau pour une si belle. Oh, Aïcha, Aïcha, écoute-moi. Aïcha, Aïcha, t'en vas pas. Aïcha, Aïcha, regarde-moi. Aïcha, Aïcha, réponds-moi. Je dirai les mots, les poèmes. Je jouerai les musiques du ciel. Je prendrai les rayons du soleil pour éclairer tes yeux de reine. Oh, Aïcha, Aïcha, écoute-moi. Oh, Aïcha, Aïcha, t'en vas pas. Oh, Aïcha, Aïcha, regarde-moi. Oh, Aïcha, Aïcha, réponds-moi. Used to be a baby, used to be a lady. Thought you were the perfect lover. All the harmony went falling out of key, so now you gotta find another. Now you're talking crazy, tell them that you made me like I was your Cinderella. You and me are through though, watch me hit a solo, I'ma do it a cappella. Whoa, oh, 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 I'ma do it a cappella. Whoa, oh, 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 I'ma do it a cappella. Once upon a time, I met the perfect guy. He had the Colgate smile, he had the suit and tie. Mama always said, get a rich boyfriend. You don't gotta love him, girl, you can pretend. You better trust believer, said every word you said. Thought he was duty free, but all that I got was bread. Mama always said, nice guys finish last. Beat him at his own game, money take the cash. Ooh, what a lucky girl you will be. But no, he didn't do just for me. I wanna be with the beanstalk, and if the magic ain't right, tell me why. Used to be a baby, used to be a lady. Thought you were the perfect lover. All the harmony went falling out of key, so now you gotta find another. Now you're talking crazy, tell them that you made me like I was your Cinderella. You and me are through though, watch me hit it solo, I'ma do it a cappella. Whoa, oh, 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 I'ma do it a cappella. Whoa, oh, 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 I'ma do it a cappella. Whoa, oh, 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 Whoa, oh, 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 I'ma do it a cappella. Whoa, oh, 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 I'ma do it a cappella. أنا تغني عربي ما حتزبط معها. بعتم الليالي وحدي لحالي وما حدا طمن اللي بالي بقوة مالي عالهدى. شفته من بعيد ماشي وحيد، صار بعيني يعطي مواعيد، بسمي عشفاء قالت له وقف حتى تمشيني والايد بالايد. شفته من بعيد ماشي وحيد، صار بعيني بيعطي مواعيد، بسمي عشفاف قالت له وقف حدك مشيني والايد بالايد. شفته من بعيد ماشي وحيد، صار السهر بعيني بيعتم وعيد، بسمي عشفاك قالت له آه حدك مشيني والايد بالايد. لحظة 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 بس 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 لحظة. شو اسم ال band؟ ما عندنا اسم ال band. ايه صح. ارجع. ما عملنا شيء، ما عملنا شيء، ما عملنا شيء. تشاو. بنسميه زعيف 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 زعيف. ارجع ارجع عجب جيتاري ودربكتي. رح كمل درب على الغنية. حبيت كثير هال éval اليوم. بفتكر انه ثلاثتهم ان كان مابيل او حنان او انيس اشتغلوا منيح واشتغلوا مزبوط مع بعضهم، مبين الهارموني التناسق بين بعضهم بالشغل، ان كان من ال rythme يلي كان مكموش منيح يلي كانوا عم بيشتغلوا عليه ومبين انه حافظينه ومركزين عليه. رح بلش بحنان. اول part غنته وقت اللي غنت هي وعم بدق بالعود، اللي حبيته انه جربوا كثير يضيعوها ويعجقوها بس ما ظهرت عن ال mélodie او عن النوتات، بقي المغنى تبعولها stable. وكمان كملت هيك. وبتاني part صوتها كان اعرض، اعرض من العادة، يعني فيه تجويف، ما عندنا عرب زيادة عن اللزوم، غنت صح. الغنية اللي بقت لها حتى لو اللهجة منا لهجتها بس عرفت تصيبها مزبوط، وال interprétation الاداء كان حلو، so انا بهنيها على اللي عملته اليوم. بالنسبة لمابيل، اكيد احسن، اكيد انه عرفت تنقي tonalité تبعولتها احسن، بس انا كنت بفضل بعد تعليها نكسه صغيرة لانه على الواطين بعد عندنا ذات المشكلة، على نوتات الواطين عم تقشط عنهم وما عم بتصيبهم. هيدا الشيء عم ينشغل واكيد احسن، بس بعد بدنا شوية شغل، بدنا لازم تقدر تريح الواطين وما بقى تستصعبهم هالقد وما تصيبهم. بالنسبة لأنيس كمان بدي هني على اختيار ال tonalité لهالجمعة لأنه فرق منيح عن ال éval هيديك الجمعة وقت اللي اختار tonalité هيداك الأسبوع ما كانت مناسبته، so ما سمعني كيف عم بغني. اليوم كان أحسن بكتير. لازم يخفف شوي الفيبراتو وقت عم يعمل note tenue، وقت عم بيطول ال note اللي عم يبقى عليها كثير عم يعمل فيبراتو والصوت مبين عم بهز انه منه stable. so هول لازم ينشغلوا، لازم يكون في عنده contrôle اكثر وقت يشتغل على التكنيك ويقدر يطبقهم بالاغاني لما يطلع بفيبراتو هالقد هالقد عم بينعادوا، هالقد في يكون مش كثير حلو على الدينة. ال interprétation احسن من العادة عنده، وفي مطرح عمل transpose بنص الغنية بس ما صابها مزبوط. هيدا اكيد لانه بده يكون موسيقيا متمكن اكثر، وان شاء الله بنوصله لحتى يقدر يشتغلهم بطريقة افضل مرة الجاي. بس بالاجمال ثلاثتهم كانوا كثير منيح، ان كان بالغنى او بالمشهد وبالاداء. برافو عليهم كيف ركبوا المشهد بهالشكل. وبفتكر اكثر شيء انا عوني كصوت هي حنان وانيس. ليه؟ لانه بلشوا يفتحوا تمهم مزبوط، صاروا عم بيفكروا هن وعم بيغنوا. في غيرهم راحوا بالاداء كيف الكلمات وكل شيء، بس نسيوا الصوت، لانه كثير عم نشتغل بالصف على الصوت، كيف بدهم يفتحوا تمهم، كيف يودوا صوتهم للعالم. اليوم اجمالا كلهم اجمالا الصوت ما راح كثير لبعيد. هلا هلا هالاثنين انا عوني، برافو عليهم وعقبال الباقيين، لانه كلهم عندهم طموح، بس في ناس عم تتقدم اكثر من ناس، والله يوفقهم. هلا مابيل في مطرح ضيعت ال rythme، بس انيس ما انهز ابدا، ما انهز بهاي الفقشه. إيه، برافو عليه لانيس، هيدي خلصتهم، لانه هي كانت فايته بمطرح هو مش في، هو كان ما غير. هلا مابيل صوتها متقدم، البنت عم تشتغل على حالها بس طريقه طويلة. طيب انا اذا بدي احكي بالافكار، هيدي احلى فكرة شفتها اليوم. ليه؟ لانه منا كليشيه، لانه غريبة، غريبة الاطوار. يعني انا كيف بحس اذا اللي تقدم لي حلو، بصير فكر كيف خطر بباله، يعني كيف ما كانوا مجمعين، هيك بسيطين هالشخصيات، بسيطين ثلاثتهم، كاركترات بسيطة، كيف غنوا هن اجنبي شوي، قالوا لبقالوا زتوا جملة انه هي ما رح تغني، ما هي ما بتغني اجنبي، قامت هي فكرت وغنت غنية شرقية بس على ريتم اجنبي لحتى يصيروا فرقه. يعني شوفوا هول قديش اشتغلوا على الفرقة، واللي قبلهم قديش ما اشتغلوا على الفرقة. يعني هون حتى فرجونا انه في حدا عم يخترع غنية بتشبه هوليك لحتى يصيروا فرقه. كيف ساعدوا بعضهم بال rythme، كيف قاموا رقصوا بالاخر باجريهم وبال rythme ويوقفوا ويمشوا اصواتهم ثلاثتهم. انا بالنسبة اكيد في خلطه، وافيك اكيد بدها تنظيف، واكيد يعني بده شغل، لانه هيدا كثير صعب اللي انعمل، يعني بده تنظيف بالحكي وبالتمثيل وبالحركه، بس كانوا مناح. وانا بالنسبة لإلي بشجع هالنوع، لانه حلوة كثير الافكار اللي مرقت، بس انا شايفين منها parodie على اللبنانية مثلا، المغاربة او الخليجي او كلهم حلوين، بس شايفين منهم هيدا الشيء مش مستنظر. انا بحب احضر شيء مش ناطرته، مش مستنظرته. حلو انه اخترعوا rythme هم هن، اخترعوا موسيقتهم هن، واخترعوا الالف اللي بيناتهم، وعملوا فرقه سموها زقيف. كثير حلو، انه برافو، انا برايي برافو. بالنسبة لانيس ومابيل وحنان، اذكى شيء عملوه هو ال structure، مثل ما بيقولوا الهيكلية يلي بتجي بالعكس. يعني هيدي فرقه ما اختاروا انه يكونوا مع بعض، حدا جبرهم وحطهم مع بعض، وبلشوا لذة هالفريق كيف صاروا فرقة. يعني هون الذكاء بالفكرة، انه كيف صاروا فرقة وقت ما في شيء بيجمعهم. انا الشغلتين اللي عجبوني donc، اول شيء كيف صاروا فرقة، والشغلة الثانية كيف اشتغلوا على ال rythme بالاصابع، بالايدين، بالاجرين، ويلي جمعهم هو ال rythme والزقفة، لانه الزقفة كانت ال rythme، وبالنهاية الاسم طلع هيك لانه هن سموا هالفرقة زقيف، لانه يلي جمعهم هو ال rythme الزقيف، يعني ال tapage مثل ما بيقولوا. هلا لكون صريحة، أول 3 دقايق انزعجت من إيداء أنيس ومابيل، لقيت رايحين على ال over acting، ما فهمت ليش عاملين هالشخصيات بغنوا غلط وقت بعدين شفناهم عم بغنوا صح. يعني هاي غلطة ما لازم، أنا بصلح لهم إياها بالصف. كان ممكن يكونوا nerd وما بيهمهم الا الدرس وما خصهم بالاغاني، وبغنوا اغاني ما فيها تفوت معهم حنان وما بتلبق لهم حنان، ومابيل بتغار من حنان، يعني كل التركيبة ظابطة. ولكن بس بالاول ادائهم كان شوي مبالغ فيه، لانه فضحوا حالهم بعدين. ولكن بس فاتت حنان، انا بالنسبة لي حنان عدا انه هي صوتها اليوم لقيت اول مرة بسمع صوت حنان برنه غريبة وكتير حلوة، وعدا انه بلاقي انه عن جد حنان ممثلة رائعة. بس فاتت حنان على المشهد دوزنت المشهد، رجلجته، وبلش التفاعل يصير مزبوط. إيداءها يلي ململم، يلي لذيذ، وكمان caractère، بس ما رحت فيه على ال over، ومش طايقتهم وما بدها منهم شيء، وما مش عارفه كيف حطتهم المعلمة مع بعض. روقهم وصاروا من وقت ما فاتت حنان شفتهم ثلاثتهم مقنعين تمثيليا، وصاروا من désharmonie، من désharmonie ل harmonie. يعني هيدي الخلطة من فوضى ل تناغم. تناغم. وبس بدي اقول شغله صغيرة، فكرة ال casting اليوم انطرحت عنا 3 مرات بثلاث افكار. اكيد انه يلي عملوه اول group يلي هن سهيلة وايهاب ونسيم، ويلي عملوه انيس ومابيل وحنان، اهم بكتير من يلي عملوه محمد عباس ومحمد سعد ودينا. عم بحكي على فكرة ال casting، يعني عم بحكي على هالفكرة هي نفسها كيف التناول تبعها كان مختلف. وهون الفرق بيفضحوا بعضهم، يعني تلاميذ نحن حتما بدنا نقارن، ما فينا ما نعمل مقارنة. بس انا بدي احكي عن اول شيء لعبوا للتناقض بال contraste وقتها فاتت هي بجيتار وحنان فاتت بعود تتحسسنا انه هي بتغني غربي وهي بتغني شرقي. حبيت حتى الاستعمال الآلي انه كان مهضوم تيخدم الفكرة تبعهم. اللي انا كانه حسيته انه الآلات اللي هن عم يجيبون يستعملوهم كانوا ضعاف فيهم، مش انه هن ما بيعرفوا يغنوا، انه الآلة عم يدقوا غلط، عم ينجزوا، لقيوا آلة ابسط واحلى واجمل اللي هي كانت الايقاع يلي استعملوا جسمهم تيعملوا آلة، تيعملوا instrument تساعدهم، ونجحوا انه من خلال هيدا الايقاع انه يبنوا القاسم المشترك بيناتهم يلي جمعهم وخلى يصير هيدا الموضوع بشكل فرقة ونحس نحن اكثر بالفرقة. حبيت اليوم شو عملوا. اكيد انيس ببعض المطارح حسيت انه النوتات فلتت شوي منه، مش مشكلة لانه كان كتير فايت بالمشهد، لانه كان عاطي اذا بدكم اكثر تركيز للمشهد، ولكن لا شك انه المغنى تبعه ساعد انه يكون المشهد احلى. شفت انه مابيل اليوم صارت مرتاحة اكثر مع حالها بالاكاديميه، بلشت تفوت بالجو، بلشت تحس حالها انه عم تقدر تعطي شيء، واليوم شفتها فعلا عم تكون مبدعة اكثر واكثر بصوتها وبالنوع يلي هي بتعرف تتقنه مزبوط، تبينه اكثر بالمشهد. حنان بتعرف اكثر صارت شو بيلبق لها، وهيدا الشيء المنيح لانه عم تغني الاغاني يلي بتبين صوتها باحسن صوره، مع انه في مطارح بيزحط منها، مع في مطارح بيفلت منها، ولكن عم تعرف تختار اللي بيناسبها ويلي ببينها بصورة افضل للناس.